إذا نرحب بكم إخواني أخواتي مجددا في التتمة ديال التمرين ديال الترانسفير تيرميك. كنا شفنا سابقا ليكزارسيس نيميرو 1 اللي صحنا دونك وحسبنا لي ديفيرون تمبيراتور في لا باروا انتيريور و في لا باروا اكستيريور. غادي نتنقلوا ان شاء الله على بركة الله للتمرين الثاني. دونك التمرين الثاني اللي مبقاش عاقل على لي نونسي غادي تلقاهم في لا فيديو السابق. وكما شفنا عندنا واحد لو فور اندستريال، دونك عندنا بزاف ديال لي كوش ديال لي زيزولون، داكوغ، وغادي نحاولوا اننا نحسبوا لا تمبيراتور ديال لا تمبيراتور دو كونتاكت اونتر دو كوش، داكوغ، ومن بعد نحسبوا لا بويسونس نيسيسير بور لو فونكسيونمون ديال هاد لو فور هذا. دونك باش ما نضيعش اخواني اخواتي الوقت بزاف غادي نمشي ديريكتومون لا سوليسيون ديال l'exercice. Voilà. La première question, exprimer littéralement puis calculer la résistance thermique globale R de 1 mètre carré de paroi. D'accord. La résistance thermique globale égale à la somme des résistances. يعني غادي يساوي لي المجموع ديال les résistances اللي عندي في الشيما ديالي. عندنا la première résistance غادي يكون la résistance de convection. دونك غادي من الاحسن نطلع للشيما باش الاخوان يفهموا مزيان. عندي لا تمبيراتور على الاكستيريور، دونك غادي يكون عندي واحد لا ريزيستونس بار كونفيكسيون اللي هو 1 سور اش او. انsuite عندي واحد لا كوش داسيي، يعني غادي يكون عندي واحد لا ريزيستونس بار كوندكسيون. ensuite لا لين دو فار ريزيستونس دو كوندكسيون. ensuite brique réfractaire résistance de conduction. brique à feu résistance de conduction. et à la fin غادي يكون عندي résistance de convection. دونك هادو هما لي ريزيستونس كاملين اللي عندي في هاد التمرين. الوغ الا رجعنا لا غولاسيون ديالنا غادي تكون R égale 1 sur HE plus E4 sur nonda 4 يعني la résistance de l'acier plus E3 sur nonda 3 la résistance ديال la laine de verre, E2 sur nonda 2 la résistance ديال les briques réfractaires, E1 sur nonda 1 la résistance ديال les briques à feu. وفي الاخير عندنا لا ريزيستونس دو كونفيكسيون à l'intérieur. دونك هنايا اخواننا اخواتي قلنا رانا كنخدموا بواحد لا سيرفاس ايكالا 1 متر كاري. داكشي علاش ما خديناش لا سيرفاس با كونسيديراسيون. دونك الا درنا اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى لا ريزيستونس تيرميك جلوبال اللي مطلوب منا في السؤال الاول. السؤال الثاني exprimer littéralement puis calculer la densité de flux thermique traversant la paroi. Donc, la densité de flux, je fais ça égale à la différence de température sur la somme des résistances. La différence de température entre TI et TE, il y a des données dans l'exercice. Ou la somme des résistances, c'est la résistance globale, اللي في الأول. Donc, on va dire une application numérique. La densité de flux égale à 1092 moins 32 sur 1,36 اللي كتساوي لنا 779,41 واtt par mètre carré. دونك هذه هي لا فالور ديال لا دونسيتي دو فلو. السؤال اللي من بعد déterminer les températures au niveau des diverses interfaces TSI, T1, T2, T3 et TSE. دونك الى اخواني اخواتي فهمتوا معنا لا بروميير بارتي ديال هاد البي دي اف هذا، غادي تقدروا تحسبوا لي ديفيرونت تمبيراتور انطلاقا من داكشي اللي شفناه سابقا. دونك عندنا قلنا لا دونسيتي دو فلو باغ كوندكسيون غادي تساوي لنا نوندا سور او تي ا موان تي بي، اي لا دونسيتي دو فلو باغ كونفيكسيون غادي تساوي لنا اش تي ا موان تي بي. داكوغ توجور اخواني اخواتي لا سورفاس ايكالا 1 متر كاري. بالنسبه لا بروميير كوش اللي هي اس اي غادي يكون عندي لا دونسيتي دو فلو ايكالا اش اي تي اي موان تي اس اي، ونخرج لا تمبيراتور تي اس اي بنفس الطريقه اللي شفناها سابقا، يعني ان تي اس اي غادي تساوي لنا تي اي موان لا دونسيتي دو فلو سور اش اي، وندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى 1063,94 degrés Celsius. Donc دائما اخواني اخواتي لا بروسيدور هي
الا طلبوا منا اننا نحسبوا لي طومبيراتور في لي سيرفاس ديال لي باغوا اللي عندي، توجور كنبدا بلو كالكول ديال لا دونسيتي دو فلو، لان كما شفنا سابقا قلنا عندي لا كونسيرفاسيون دو فلو، لو فلو دو كونفيكسيون ايغال لو فلو دو كوندكسيون، وانطلاقا من لو كالكول ديال لا دونسيتي دو فلو غادي نلعب بلي كوش اللي عندي اللي غادي يقدروا يعطيوني ايدي باش نخرج لا طومبيراتور ديالنا. دونك كما لاحظنا خدمنا هنايا ما بين la température intérieure ou la température la température de la surface intérieure, d'accord. داكشي علاش خدمت غير بلا ريزيستونس دو كونفيكسيون. الا انتقلت اخواني اخواتي لاكوش الثانيه اللي هي ما بين لا سورفاس اس اي و لا température T1. دونك غادي نرجع للشيما. دونك لا بروميير température هي لا température اللي كاينه في هاد لا سورفاس هذا. خدمت ما بين لا température تي اي و تي اس اي، يعني عندي هنايا غير واحد لا ريزيستونس دو كونفيكسيون، داكوغ. دونك كنعرف لا ريزيستونس دو كونفيكسيون، كنعرف لا température تي اي، وكنعرف لا دونسيتي دو فلو، يعني نقدر نخرج لا température في هاد لا سورفاس هادي. مزيان. لا température الثانيه غادي تكون في هاد لا سورفاس هادي، يعني ما بين لي بريك ا فو و لي بريك ريفراكتير. غادي نخدم بنفس الطريقه، كنعرف هاد لا température انطلاقا من السؤال السابق، وكنعرف لا ريزيستونس دو كوندكسيون ديال لي بريك ا فو، وكنعرف لا دونسيتي دو فلو، يعني غادي نقدر نخرج لا température في هاد لا بوزيسيون هادي، داكوغ. ومن بعد نفس الطريقه حتى نخرج كاع لي température اللي عندي في كل سيرفاس. مزيان. غادي نرجعو نكملو ان شاء الله لو كالكول ديالنا. دونك خرجنا لا température الاولى، غادي انطلاقا من هاد لا فالور غادي نخرج التمبيراتور الثانيه. كما شفنا غادي نديرو لا دونسيتي دو فلو ايغالا لا ريزيستونس دو كوندكسيون تي اس اي موان تي 1، يعني ان لا température تي 1 غادي تساوي لنا تي اس اي موان لا دونسيتي دو فلو فوا او 1 sur la conductivité thermique. وندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى 891.57 degrés سلسيوس. نشد تاني هاد لا فالور ديال لا température ونخرج منها لا température تي 2، وما ننساش ان لا ريزيستونس غادي تبدل لي لانني غادي نكون نخدم في لي بريك ريفراكتير. دونك شاك فوا اخواني اخواتي كنقبض واحد لا température، كنخرج منها لا température الثانيه وكنقسم على لا ريزيستونس ديال لو ماتيريو اللي راني خدام فيه. دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى لا température 724.55 degrés سلسيوس. نشد هاد لا température عاوتاني ونكالكولي بها لا température تي 3، غادي نتلقى 167.83 degrés سلسيوس. وكذلك بنفس الطريقه غادي نخرج لا température تي اس او اللي هي 68.4 degrés سلسيوس. دونك كما كتلاحظوا اخوانا اخواتي، ولا غومارك اللي عطيناها في لا فيديو اللي سبق، قلنا ان لا température تغيرنا بواحد لا فاصون ديكرواسونت، يعني كما كنلاحظوا 1063 891 724، يعني ما حدو انايا كنخرج ليكستيريور ولا température ديالي كتنقص. دونك مزيان حتى لهنا غادي نكونوا حسبنا كاع لي température اللي مطلوبين منا في لا كيسيون. نتمنى ان الاخوان والاخوات يكونوا فهموا لا ميثود ديال لو كالكول. الا كان عندكم اخوان واخواتي شي مشكل في هاد لي ديمارش كيفاش حسبنا لا température، خليو لي كومونتير ان شاء الله تحت لا فيديو وغادي نحاول نجاوبكم. دونك لا ديرنيير كيسيون: en admettant que la transmission de la chaleur est uniforme sur l'ensemble des parois du four, calculez la puissance électrique P nécessaire à son fonctionnement à vide. Donc la puissance nécessaire, ou là le flux thermique, l'unité dialo هي الوات، غادي تكون لا ريلاسيون بينو وبين لا دونسيتي دو فلو اللي شفناها سابقا هي لا سيرفاس. يعني باش نخرج لا بويسونس نيسيسير غادي نقبض غير لا فالور ديال لا دونسيتي دو فلو اللي حسبناها سابقا ونضربها في لا سيرفاس ديال لو فور. دونك لا دونسيتي دو فلو حسبناها هي 779.41، ولا سيرفاس ديال لو فور عطاوه لنا في لي دوني هو 8 متر كاري، يعني غادي نضرب 8 fois la densité de flux اللي هي 779.41 ونخرج la puissance
ديالي اللي هي 6235,28 واط. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكونوا كملنا التمرين ديال هذه الحلقه هذه. ما تنساوش انكم تراسلونا الا كان عندكم اي مشكل في اي تمرين منزل في القناه. وكما كتشوفوا عندكم لادريس ايميل، كاين لاباج ديال الفيسبوك، وكاين كذلك لو لين ديال المدونه اللي غتلقاو فيها كاع لي زيكزارسيس اللي شفناهم في القناه ديال بي ام شان. ما تنساوش كذلك اخواني اخواتي انكم تشجعونا بلا لايك، ولا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديال بي ام شان، وطاو على الزر ديال الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. نتمنى التوفيق لجميع الاخوان والاخوات، ونتلاقاو ان شاء الله في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.